تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة. لقد أثبتنا في الأجزاء السابقة من سلسلة الفرق بين أنزل ونزل أن نزل هو فعل متخصص بتحويل أي شيء من أنوار تناسب عالم الملائكة إلى أنوار تناسب عالمنا الأرضي البشري الترابي، ولكن وبما أنها بقيت أنوارا لا نراها، فهنا تأتي مهمة الفعل أنزل المتخصص بالمرحلة التي تليها، وهي جعل هذه الأنوار المحولة مدركة بحواسنا فنراها أو نسمعها أو نلمسها. وفي حلقة أسرار الكون أثبتنا أن عالمنا الأرضي المادي كان سيبقى عالما ميتا لولا ما تحوله الملائكة من أنوار عالمها الحي إلى عالمنا. وكيفية تشكل الماء اعتنى المصحف بشرحها كثيرا لتكون من أبرز الأمثلة على كيفية اتصال عالم الملائكة الحي بعالمنا الميت، وكيف يحيون عالمنا بوسائل من أهمها الماء. وسنرى اليوم كيف أن تنزيل الماء هو تحويله من شكل غير مرئي يناسب الملائكة إلى شكل غير مرئي أيضا، ولكن يناسب البشر. وسنرى أن الإنسان لو تدخل في مرحلة التنزيل هذه فالضرر الذي قد يسببه للماء فمن أمثلته التأثير على الذرات المكونة للماء من هيدروجين وأكسجين، أو التأثير على أي شيء يتعلق بهذا الجانب كالإلكترونات ونحوها. ولقد جرب الإنسان تجارب عديدة في هذا المجال، من مثل تسليطه مستوى من مستويات القوة المغناطيسية على الماء، حيث لا يمكن رؤية هذا المستوى من القوة المغناطيسية، ولكن يمكن رؤية أثرها على الماء في المختبرات. وهناك من قد يظن أن الذرة يمكن رؤيتها بالعين، بينما الواقع أن الذرة لم يتمكن أحد من رؤيتها بالمناظير مهما كانت درجة التكبير عالية. لذلك اخترعوا جهازا يستشعر مكان الذرة ويتتبع نشاط إلكتروناتها ويرسم لك رسما افتراضيا وليس حرفيا، ولكن وبما أنه يعدل الرسم عند أدنى تغيير في نشاط الإلكترون فيشعر الناظر كما لو أن ما يراه هو الذرة ذاتها وليس رسوما متحركة. بينما إنزال الماء فهو تحويله من أصله النوراني اللامرئي إلى شكله المرئي، أي إلى الشكل الذي ترونه يوميا بأعينكم وتلمسونه بأيديكم. كذلك سنرى أن الإنسان لو تدخل في مرحلة الإنزال هذه فالضرر الذي قد يسببه للماء فمن أمثلته أن يصيبه بالتلوث، حيث أن المياه الملوثة اليوم كما تعلمون يمكنكم رؤية التلوث فيها بالعين من أول نظرة أو من خلال المناظير المكبرة في المختبرات الطبية، وذلك وفق اختلاف نوعية التلوث ودرجته. ولقد ذكر المصحف أكثر من 60 آية تتكلم عن الماء، وذكر فيها تفاصيل عجيبة ما زال العلم إلى اليوم عاجزا عن اكتشاف معظمها، فسنشرحها على حلقات لتساعد العلماء المتخصصين على معرفة إيجابيات وسلبيات تدخلهم في مظاهر الطبيعة، ليختصروا بالتالي من عدد التجارب الفاشلة التي تؤذي الطبيعة وتؤذينا، ولنضع يدهم على المجال الآمن لتجاربهم. ولنبدأ بكلمة المطر، هذه الكلمة التي لم يعرها المصحف أي أهمية تذكر، فقد وردت في 9 آيات فقط، 7 منها هطل هذا المطر كعقاب من الله، وكان هطولا لأحجار بدلا من هطول الماء، وذلك من مثل وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. وفي آيتين فقط أتى ذكر المطر العادي الذي نعرفه،
إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى، فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا، بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. حيث ظن القوم هنا بأن المطر سيهطل عليهم، بينما الحقيقة كانت أن القادم هو عذاب أليم. وبهذا يكون قد ذكر المطر العادي الذي نعرفه مرتين فقط في القرآن، أي هما الآيتان الوحيدتان اللتان تتكلمان عن سقوط الماء من الغيوم إلى الأرض، بينما كل الآيات التي تتكلم عن إنزال أو تنزيل فلا علاقة لها إطلاقا بسقوط شيء من الأعلى إلى الأسفل، بل يتعلقان كما قلنا بالتحويل من صيغة إلى صيغة أخرى. فالنزول هو نزول شيء عن مرتبته المعنوية إلى مرتبة أدنى منها، أي هو وصف لتدني قيمة الشيء عندما يتحول من عالم ملائكي إلى عالمنا الأدنى. لذلك حياتنا تسمى بالحياة الدنيا، وسماؤنا تسمى بالسماء الدنيا. وهذا كله لكي يفهمك سبحانه أن عملية هطول المطر من السماء هي ليست المعجزة الحقيقية، وليست هي النعمة الكبرى، وأن عملية الهطول هذه من الطبيعي أن يتمكن الإنسان من عمل شيء يشبهها، بما يسمى اليوم بمحاولات الاستمطار الصناعي ونحو ذلك. فأين هي المعجزة في مسألة الماء إذن؟ المعجزة هي في أن يتشكل الماء لوحده رغم التعقيد في عملية تحويله، وأن يكون بكل تلك الأهمية لكل كائن حي، ومن غير أن يكون للإنسان أي يد في ذلك، من بداية التاريخ إلى ما قبل فترة قريبة من الزمن. وبالتالي من المستحيل أن يكون تشكله صدفة من غير خالق، بل كل تدخل من الإنسان في هذه العملية إنما يعود بأضرار فورية أو على المدى البعيد، مهما بدت فوائد تدخله على المدى القريب مقبولة. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. وقوله من السماء يدفعنا للتساؤل عن المقصود بالسماء، فقد أثبتنا في حلقة أسرار الكون أن السماء هي السماء الدنيا، وهي أقرب السماوات السبع إلى الأرض، ولكن هذا المعنى كان يشرحه سبحانه لك من جهة نظرتك أنت كبشر واقف على هذه الأرض وتنظر إلى ما هو فوقك من سماوات، ولكنه عاد وشرح لك المسألة من جهة نظرة الملائكة إلى الكون. فالملاك الذي يرى الكون كله بنظرة إجمالية فهو يرى سماواته السبع كلها، وعندما يريد السفر إلى الأرض فهو يسافر باتجاه السماء الدنيا ويستمر بتوجهه هذا إلى أن يصل إلى الأرض. فالأرض من وجهة نظره الشاملة ما هي إلا جزء من السماء الدنيا وليست منفصلة عنها، ولهذا قال ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين، فقضاهن 7 سماوات وزينا السماء الدنيا. فقوله فقضاهن عائد على السماء والأرض معا، أي أن السماوات السبع في شكلها الحالي تمت صياغتها باستخدام كل من السماء التي كانت دخانا ومن الأرض معا، وبالتالي فالأرض هي جزء من السماوات السبع وموقعها هو ضمن السماء الدنيا. وبالتالي قوله من السماء يعني أن عملية التحويل اللامرئية في هذه الآية أو العملية المرئية التي ستأتيكم في الآيات القادمة إنما تتم في منطقة معينة من السماء، ولكنه لم يذكر لنا في هذه الآية أين هي هذه المنطقة بالضبط، ولا مدى قربها لا من الأرض ولا من الغيمة الممطرة.
وليؤكد لك أن هذا الماء المحول يعتبر أبرز صلة وصل بين عالم الآخرة الملائكي وعالمنا الدنيوي، وأنه ينقل إلينا الحياة من عندهم، وأن الشعور بالحياة عندهم حقيقي أكثر من شعورنا اليوم بالحياة. فقال: وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. أما قوله نزل فيخبرنا سبحانه به أنه لولا قيامه بنفسه بعملية التحويل اللامرئية لما كان بإمكان هذا الماء أن يحيي الأرض من بعد موتها. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها. هنا انخفضت القدرة على إحياء الأرض من أشد حالات موت الأرض، وهي من بعد موتها، إلى مستوى أبسط وهو بعد موتها، أي بعد مرور فترة زمنية معينة على الأرض الميتة تدخل في مرحلة بعد الموت. ولو طالت هذه الفترة أكثر فتصبح في مرحلة من بعد الموت. فحرف من شرحناه في سلسلة رحمة، ثم زدناه شرحا في حلقة حقيقة يوم الجمعة. ولكن ما السر في انخفاض القدرة على الإحياء، على الرغم من أن الله هو المسؤول عن العملية هنا أيضا؟ السر هو أن تدخلا من المخلوق في عمل الخالق قد حصل. وفي هذه الآية لم يذكر الله في أي من المراحل قد تم هذا التدخل، حيث لم يذكر لا الإنزال ولا التنزيل. وما علينا كي نفهم إلا أن ندرس الآيات التي أتت فيها عبارة بعد موتها. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها، وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها، وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. عندئذ نستنتج ما يلي: أولا، انخفاض قوة الإحياء كان سببه تدخل الملائكة في عملية التنزيل، فبقيت بالتالي عملية الإنزال بيد الله، بينما الآية التي كان فيها الإحياء الأقوى كان التنزيل فيها هو الذي بيد الله. ثانيا، يجب قراءة وينزل في هذه الآية بالذات على هذا النحو، وهي قراءة السوسي وقراءة الدوري، ويجب تصحيح القراءة التي بين أيديكم وهي قراءة حفص، والتي بها تقرأ وينزل، لأن مجموع الآيات يوصلنا إلى هذه النتيجة: الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها. هنا أيضا كان مستوى الإحياء بعد موتها. وقوله ينزل يشير إلى العملية اللامرئية التي قامت بها الملائكة، والتي تمت من غير أن تتنبه لها أنت، والتي تمت أثناء جريان الأحداث التي ذكرتها الآية التي سبقتها. ومن جهة ثانية فإضافة حرف الجر على يذكرنا بأن ينزل على إنما يكون عند الاستفادة من معان معنوية من غير إدراك لوسيلتها، كما أثبتنا في حلقة حقيقة إنزال الوحي. وبما أن قوله لمبلسين تعني نوعا من أنواع اليأس، فبالتالي يكون المعنى أن الذي يبدل حال الناس من يائسين إلى يستبشرون هو ليس بنية الماء المادية التي تراها بعينك وتلمسها بيدك، وإنما هو عملية التحويل اللامرئية، أي القوة الغيبية الملائكية الموجودة في الماء والتي لا تراها. وهذه القوة
هي التي تعطيك الارتواء من العطش والإحساس بالانتعاش، كما لو أن روحك ردت إليك. فانظر إلى آثار كما هي في نسخة المصحف التي بين أيديكم، يجب تصحيحها إلى أثر رحمة الله، أي بالشكل المذكور في المخطوطة الأصلية. كيف يحيي الأرض بعد موتها؟ لأن قوله يحيي يعود على مفرد وليس على جمع. فالماء هو أثر رحمة الله التي شرحناها في سلسلة رحمة، وسماه بالأثر لأن رحمة الله لا ترى بالعين، وكان الماء هو أثرها الذي نراه. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها. وبهذه الآية نكون قد ذكرنا إلى الآن 5 آيات فيها بعد موتها. وفي هذه الآية تذكر لك الملائكة سببا ثانيا لانخفاض قوة الإحياء عن مستوى من بعد موتها، وهو مجرد تدخل الملائكة في توجيه السحاب بقوله فسقناه. ولكن لماذا سمح الله بتدخل الملائكة؟ أولا لكي يفهمك أنه عندما يقوم سبحانه بتولي العملية بنفسه فستكون جودة الماء بأعلى مستوياتها على الإطلاق، ولكن عندما تكون حكمته تقتضي أن تنخفض جودة الماء فكان يوكل تنفيذ ما كان يقوم به هو إلى الملائكة. ثانيا بما أن الملائكة مخلوقة وأنت كبشر مخلوق أيضا، فلكي يفهمك بأن الأفق مفتوح أمامك وواسع جدا لأن تكتشف مسارات عمل الملائكة وتفهم آليتها لتنجز إنجازات مشابهة لإنجازاتهم من حيث النتائج، ولكن بالوسائل الخاصة بك، من مثل محاولات الاستمطار الصناعي. وفي الوقت ذاته تنبأ لك بأن أقصى مستوى يمكنك أن تحققه مهما تقدم بك العلم في المستقبل فلا يمكن أن يصل إلى ما هو أعلى جودة من عمل الملائكة، أي لن تتمكن من صنع ماء يفيد صحتك أكثر من الماء الذي تصنعه لك الملائكة، بل على العكس، فخلال محاولاتك وإلى أن يصبح علمك راسخا ستقع في تجارب فاشلة ستؤذي بها نفسك وغيرك، وذلك وفق التفصيل الذي ستخبرك به الآيات القادمة. ولكن ربما يبقى لك اليوم حق تدخل آمن يضعف من جودة الماء قليلا، ولكنه قد يتوافق في المقابل مع ذوقك الشخصي ومستوى رفاهيتك، من مثل توصيل المياه إلى البيوت بالأنابيب ونحو ذلك. وبالعودة إلى هذه الآية نجد أنه استبدل الماء بعبارة من رزق، وذلك ليدلك على أن بقاء عملية الإنزال بيد الله تضمن لك أن يكون الماء رزقا، أي أن يبقى صالحا للاستهلاك البشري وغير ملوث. على سبيل المثال هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا. أما هنا فكانت العملية المرئية والعملية اللامرئية كلتاهما بيد الله، لأنه صرح عن عملية التنزيل بقوله ينزل، وبما أنها غير مرئية فقد أشار إلى العملية المرئية بقوله يريكم، أي استعاض بيريكم آياته عن الإنزال.
وبما أن لا أحد من المخلوقات تدخل في أي من عمليات تشكل هذا الماء، فكانت النتيجة ليست رزقا وحسب كما في الآية السابقة، وإنما أضيف له كلمة لكم ليصبح رزقا لكم. وبما أن لكم لم تأتي مع الرزق في المصحف كله إلا مع الله، فيكون مستواها أعلى، أي لن يكون الماء عندئذ فقط صالحا للاستهلاك البشري، بل مفعما بالطاقة والحيوية التي ستمدك بمستوى من الصحة مميز وواضح، وليس أنه يزيل عنك العطش فقط. وحرف اللام في لكم كما أثبتنا في كثير من الحلقات السابقة هو من ناحية يخبرك أن المنتفع من هذا الماء ليس أنت وحدك، وإنما تشرب منه كائنات حية أيضا، بينما لو قال إليكم فهذا يعني أنك أنت الهدف الوحيد من إنزاله. ومن ناحية ثانية يخبرك بارتفاع مستوى المنفعة والفائدة في هذا الماء كما ذكرنا، أو في مستوى المنفعة في طعامك إجمالا. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. وهنا أيضا استعاض عن التنزيل بصفة الفراش للأرض والبناء للسماء، لأن هاتين الصفتين ضروريتان لعملية التنزيل، بينما أشار صراحة إلى الإنزال فقال أنزل، كي تعلم أنك إن لم تتلاعب لا في التنزيل ولا في الإنزال فستكون الثمرات الناتجة عن هذا الماء ليست فقط تشبع البطن وصالحة للاستهلاك البشري، بل أيضا نافعة جدا ومؤثرة إيجابيا في الصحة بشكل ملحوظ. لذلك قال رزقا وقال لكم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. هذه المرة استعاض عن التنزيل بخلق السماوات والأرض، ليدلك على أن التنزيل يتعلق حتى بالسماوات، وهذا يذكرك بما أثبتناه في حلقة أسرار الكون من أن ما في السماوات هو مسخر لنا أيضا مع أننا على الأرض. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا. هنا تدخل الملائكة في مرحلة التنزيل بقولهم نزلنا، مما أدى إلى أن رزقا لم تأتي كنتيجة مباشرة للماء كما في الآيات السابقة، ولم تذكر في الآية ذاتها، وإنما تأخرت عنها بآيتين لتفهمك أن هذا الرزق هو نتيجة غير مباشرة لتنزيل الماء، بينما هو نتيجة مباشرة للنبات الذي اعتمد على الماء في قولهم فأنبتنا. بل حتى اللام في للعباد لم تعد موجهة لكم، بل تفهمون منها على نحو غير مباشر أنها لكم، أي لأنكم من العباد فتفهمون بالتالي أنها لكم. كل هذا ليؤكد على عدم المباشرة، وأن هناك أشياء ستتدخل لتجبر النقص الذي أحدثه تدخل الملائكة. فالخسارة الثانية لتدخل الملائكة هنا هو أن الآية لم تعد تتحدث عن الثمرات عموما، بل حصريا عن الأنواع المذكورة في الآيات، وذلك لتفهمك أن تدخل الملائكة سيجعل الثمرات عموما مجرد رزق وليس رزقا لكم، إلا ما ذكرته الآيات هنا، فطبيعة هذه النباتات قادرة على تعويض هذا النقص من خلال عمليات ذاتية
ونتيجة هذه العمليات ستتمكن هذه النباتات حصريا من أن تكون ثمارها رزقا لكم. بل حتى الإحياء هنا تأخر إلى الآية الثالثة كي يفهمك أنه إحياء بواسطة الماء، لكنه غير مباشر أيضا، لأن الإحياء هنا هو إحياء بسيط، فهو ليس إحياء لأرض ماتت تربتها ولم تعد قادرة على الإنبات وأصبحت في مرحلة بعد موتها أو من بعد موتها، بل التربة هنا ما زالت حية من جهة صلاحيتها للإنبات. ووصفها بأنها بلدة ميتة إنما يعني أن التربة خالية من النباتات، أي خالية من أشكال الحياة الظاهرة للعين، لذلك ما إن نبت فيها النبات حتى أصبحت حية. ولتؤكد لك الملائكة على أن تدخلها سيؤدي إلى إحياء غير مباشر، عادت فقالت: وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتة. فتدخل الملائكة هنا في مرحلة الإنزال أدى إلى إحياء غير مباشر للبلدة الميتة، والذي لم يتجلى فقط في تأخره لآية ثانية، وإنما أيضا في حرف اللام في كلمة لنحيي، الذي دائما نثبت أنه يصل إلى الهدف بطريق غير مباشر، لأنه احتاج هنا تدخل عوامل إضافية لتعوض تدخل الملائكة. وبالمناسبة فانظر إلى الدقة العجيبة في التعبير، فبما أن صلاحية الشيء للاستهلاك البشري هو حكم غيبي معنوي، لأنك لا تقول مثلا أكلت قطعة لذيذة من الصلاحية، وإنما هي حكم ذهني ونتيجة معنوية لدراستك لواقع طعام معين. لذلك أتت كلمة رزق التي تمثل الصلاحية المعنوية مع نزلنا، التي هي أيضا تحويل من معنوي إلى معنوي، بينما عندما أتت مع أنزل المختصة بما يراه الناظر أو يسمعه أو يلمسه، أي بما أنها مادية، فأضيف إلى الرزق حرف من المختص بالواسطة، الذي إن أتى مع شيء معنوي كان دالا على الكيان المادي الذي يمثله. فلقد رأينا في سلسلة رحمة كيف أن رحمة الله لا نراها، أما فبما رحمة من الله لنت لهم، فإضافة من هنا لأننا نرى شيئا من رحمة الله هذه متجلية متجسدة في النبي الكريم، وبما أنها تمثلت على نحو مادي فبالتالي كانت من رحمة الله. وهنا أيضا فالماء الذي تتفحصه بعينك في المخابر فتراه صافيا صالحا للشرب، فالماء هو من رزق لأنك تراه بعينك، بينما حكمك عليه بأنه صالح للشرب فهي نتيجة معنوية، لذلك هي رزق. فسبحان الله على ما أعطاه لجبريل من قدرة عجيبة على صياغة القرآن بهذه الدقة المذهلة. وبما أنك فهمت أن الملائكة مخلوقات مثلك، وأن عملهم هو دائما يكون أقل جودة من عمل الله، فلذلك من الطبيعي أن تقلق بعض الشيء إذا قرأت في الآيات تدخلهم في تحويل الماء. لذلك وليبثوا فيك الطمأنينة فلا تقلق، وصفوا الماء الذي تدخلوا في تحويله بأنه مباركة، وهنا وللسبب ذاته أكدوا لك أنه طهورا. ومن الدقة المذهلة للقرآن أيضا أن صفة طهور تناسب أنزلنا، وصفة مبارك تناسب نزلنا، لأن طهور هو وصف لما هو نقي وصاف، أي من مثل أن تطمئن إلى أن الماء نظيف غير ملوث، وبالتالي صالح للشرب. وصالح للشرب هو وصف تابع للرزق، حيث رأينا كيف ارتبط بالإنزال. أما مبارك
فبما أنها صفة غيبية لا يمكننا أن نراها، فمن المناسب أن تتعلق بالتنزيل. كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. هنا تتحدث الملائكة عن تدخلها على نحو استثنائي في عملية إنزال الماء، على نحو كانت تهدف معها إلى تدمير النبات بدلا من إنباته، وذلك من مثل أن تعاقب شخصا اغتر ببستانه وظن أن بستانه خالد لا يذبل ولا يزول، أي من نحو القصة المعروفة التي ذكرها القرآن الكريم. وفي هذا تنبؤ في الوقت ذاته أن الإنسان سيتدخل في إنزال الماء، بمعنى سيلوثه وسيدمر بذلك النبات. ومن أشكاله في عصرنا هو ما يخرج من المصانع من تلوث يذوب في ماء المطر فيولد آثارا مدمرة للنبات والإنسان. والتعبير كان دقيقا جدا في ربط هذا الدمار بالإنزال وليس التنزيل، لأن الإنزال متعلق بالتلوث، والتلوث يمكن رؤيته، وهذا ما قالته بدقة المقالة العلمية في حديثها عن هذا النوع من التلوث، فإنهما يذوبان في ماء المطر. وستجدون رابط هذه المقالة وكل المقالات المتعلقة بموضوع هذه الحلقة تحت الفيديو. وبنينا فوقكم 7 شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. الملائكة هنا يفهموك أن أقصى ما وصله الإنسان في عصرنا هذا وهو أن يرش موادا معينة على الغيم الذي تشكل لوحده والذي بات وشيكا أن يمطر، فكانت مهمة هذه المواد فقط أن تعصر الغيم لتمطر كمية من الماء أكبر قليلا، فسميت الغيوم الممطرة هنا بالتالي بالمعصرات. فهي معجزة من ناحية لتنبؤها بقدرة الإنسان اليوم على عصر الغيوم عصرا، ومن ناحية ثانية ذكرتها في سياق بسيط لتفهمك أن ما قدر عليه الإنسان اليوم هو التحكم في مستوى من أبسط مستويات تشكل الماء، وما زال في بداية الطريق. وإلى تاريخ اليوم فقد تمكنت دولة كالسعودية من أن ترفع كمية الأمطار الهاطلة من خلال عملية العصر هذه في حدود 20% فقط لا أكثر، عدا عما تسببه من نقص في حصة الأراضي التي كانت هذه الغيمة متوجهة نحوها، واضطرت بسبب هذا العصر أن تمطر في أرض مختلفة. ونلاحظ أن الآيات هنا كلها تمت نسبتها إلى الملائكة، وذلك لأن الآيات كما قلنا تتكلم عن الجانب البسيط جدا من العملية، فتدخل الشمس في تشكل الغيوم ليحصل تبخر الماء، لذلك قال وهاجا أي من التوهج الحراري، لأن حرارة الشمس هي المطلوبة في هذا المجال وليس إنارتها، وكذلك بنية طبقات الجو ال7 التي إحداها تلعب دورا هاما في نجاح عملية تشكل الغيوم. وحتى سراجا وهاجا ونسبتها إلى الملائكة تذكرني بالشمس الصناعية التي تعمل دول كبرى اليوم على تجريبها، وهي شمس مصغرة جدا بالطبع، ولكن يمكنهم التحكم بقوة الحرارة المنبعثة منها. نتوقف اليوم إلى هذا الحد، وما زالت هناك تفاصيل كثيرة في الآيات التي ذكرناها ولم نشرحها كي لا نطيل أكثر، فما بالك بعشرات الآيات التي لم نذكرها بعد، والتي حوت من التفاصيل العلمية عن أسرار الماء الشيء العجيب. هذا ما سنؤجله إلى الجزء الثاني من هذا الموضوع. وكملاحظة هامة، فإن ما شرحته لكم اليوم فيه جانب يقيني 100% لا يشك فيه أي عاقل،
وهو أن الآيات الكثيرة جدا التي وصفت تشكل الماء لم تكن هناك آية واحدة فيها تكرار حقيقي عن الأخرى، وأن مؤلف هذه الآيات لديه دقة عجيبة لا يمكن لبشر أن يصلوا إلى مستواها إطلاقا، خاصة أن هذه النصوص ظهرت في عهد النبي محمد، أي من زمن بعيد جدا، وبالتالي فنحن اليوم أثبتنا معجزة إلهية واضحة وضوح الشمس. أما الجانب الثاني مما ذكرناه اليوم فهو تطبيق هذه الألفاظ الدقيقة والصياغة العجيبة على التقدم العلمي اليوم، والذي مشكلته أن النظريات والتخمينات فيه هي أكثر من الحقائق اليقينية، وكلما تقدم العلم كلما نقض نظريات كان يراها من قبل التفسير المنطقي الوحيد للظواهر الطبيعية. لذلك من حق أي عالم متخصص في الكيمياء ونحوها اليوم أو في المستقبل ومع تقدم العلم أن يقدم تفصيلا أكبر مما قدمته أنا، ولكنه مهما قدم من تفاصيل فلا بد وأن يكون تفصيله شاملا لمرحلتين من مراحل تشكيل الماء: مرحلة ترى بالعين ومرحلة لا ترى بالعين، وهنا هو جوهر معجزة القرآن.